عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، رجعنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجب. طبعا اليوم فيديو راح يخص فتح الشباس. شو اسم الشبس؟ الشامية. من يعرف اسم الشبس؟ يلا. شامية. لا، شبس ايبو، شبس ايبو. الشامية. شامية ولا لا شبس ولا شامية، هذا فوشار. شباب، راح مثل ما تعرفون، الكل يعرف انه هذا الشبس بهدايا، وبالاساس هو بنكهة الجبنة. اللي يريده من عندكم انه تخلون لايك واشتراك حتى نسوي لكم مقارنات لجميع الاجباس الموجودة. تمام، يلا خلونا لايك واشتراك ونبلش. من بيكم جاهز؟ بس اول شيء شرد من عندكم، شنو توجيهاتك للمتابعين والمشتركين؟ لايك، 50 لايكات. شباب، مهدي يقول خلونا 50 لايك، وانت نرجس؟ حطوا جالك اشتراك وعدل. نرجس تقول لايك واشتراك وتعليق حلو. شباب، اللي يحب مهدي شي خليه؟ لايك 50 40 لايك. اللي يحب مهدي يخلي لايكات، واللي يحب نرجس يخلي تعليقات. أبونا، لا لماذا حبونا؟ لو هسه يحبونك، هسه خلينا نشوف. شباب، شو تحبون، مهدي لو نرجس؟ حبونا. يلا نرجس تقول لا، انا ما حد يحبني، يحبون بس مهدي. لا، هسه العكس راح يبين. يا بابا، شباب حبونا. هسه الكل راح يعلق، اللي يحب نرجس خليه يعلق، يلا. حبونا عادي. حبونيك؟ يلا شباب، مهدي طبعا جته صفنه، مهدي جته صفنه. شباب، راحت الصفنه. هسه نجي نفتح الشبس. من يبلش اول واحد؟ يلا مهدي، افتح الشبس وخلينا نشوف يطلع هديه لو ما يطلع، يطلع هديه لو ما يطلع. افتح يا بلبل، خلينا نشوف شباب يطلع لو ما يطلع. واو شباب، شوفوا ايش طلع المهدي. هذا محبس. بالله افتحها، افتحها والبسها. والله ما أعرف. شباب، شوف هيك هدايا، اقول لكم اني المفروض ابو جنة يخلي هيك هدايا باجباسه، مو بس ابو جنة، كلهم. يعني من الاخير كون شبس يعني ما يطلع فارق. يعني هسه هاي شنو قيمتها؟ 100 قطعة تطلع يعني قطعة تقريبا 5 سنت، يا 5 سنت تقريبا 5 دينار. شوفون المحبس مال مهدي، شنو رايكم بيه؟ حلو لو مو حلو شباب؟ حلو لو مو حلو مهدي؟ حلو. نرجس، حلو المحبس مال مهدي؟ هسه دور منو؟ هسه دور نرجس. نقول 1، 2، 3، يلا على الكيف. شباب، خلينا نشوف نرجس يطلع لها هدية لو كالعادة ما يطلع لها شيء. لا مو هيك، مو هيك، هي قلبيها، قلبيها. واو، شوف والله هذا شنو شباب، هذا هم محبس، الشكل يختلف. شوف والله، شوف شباب، هذا الشكل يختلف. خلنا نعطيها قسم الفتح المواد الغذائية. يلا هاك لبسيها، يلا خليها يم المحبس مال المهدي، خلينا نشوف ياها حلو. شباب، شوفوا المحبس، يا هو الحلو برأيكم؟ منو حلو؟ شو تقولون؟ مهدي. هسه نجي وين؟ شنو رأيكم بالهدايا؟ حلوات؟ يلا هسه نجي نذوق الشبس، يا شبس فوشار هذا، نشوفه طيب لو لا. يلا مهدي ذوقه. طيب؟ يلا هسه يجي دور نرجس، شوفون الفوشار. يلا نرجس، كل من عنده شو طيب لو لا. طيب؟ يلا هسه مهدي انت خلي واحده بحلقك. طيب لو لا؟ طيب. تنصح المتابعين يشترون من عنده؟ ايه. ايش قد تنصحهم، هواي لو شوية؟ لا وايد. شنو رايك؟ شباب شلون واحد اللي حدا في حدارة. شنو من هديه طلعت لك؟ شباب احبس. وانت نرجس؟ بحبس. شباب هاي الهدايا اللي طلعت بالشبس، طبعا هذا الشبس هو اسمه شبس هيبو. خوش، هذا شبس هيبو. شباب اذا تحبون نجرب شبس اكتبوا لنا بالتعليقات، جربوا فلان شبس حتى نجرب. طبعا شباب انا اتمنى من عندكم تدعمون القناة مالتنا ب like واشتراك وتعليق حلو. تمام شباب، تعليق حلو حتى نستمر وياكم. طبعا كل يوم راح نسوي لكم مقارنة بين شيبس وشيبيس، او نجرب اجباس او مواد غريبة نجربها. واضح؟ فاحنا نريد دعمكم ويانا حتى نقدر نستمر وياكم. اللي عليك تسويه طب تخلي لايكات على كل الفيديوهات، تمام؟ تعلق ايش قد ما تقدر تعلق، خلي مهدي ونرجس يصيرون مشاهير، مشاهير ال social media. مهدي شنو رايك هسه بالشيبس؟ عجبك؟ عجبك؟ تنصحهم يشترون من عنده؟ وانت نرجس؟ عجبك؟ يا شباب اشتروا من عنده بي هدايا. شباب اشتروا من هذا الشيبس في هدايا. شباب like واشتراك، ونشوفكم في فيديو ثاني.